السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتعرف على الفرق بين التحسس والتجسس، وهذان اللفظان من اللغة العربية، وقد ورد في القرآن الكريم، ولكن بينهما فرق عظيم في المعنى والمقصد. كتاب مفتوح. التحسس يعني السؤال عن حال الغير بنية الخير، كما في الاستفسار عن المريض أو البحث عن المفقود. قال يعقوب عليه السلام: فتحسسوا من يوسف وأخيه، أي ابحثوا عن يوسف وأخيه بنية الخير. محق. التجسس يعني التنصت وتتبع أسرار الناس خفية، وهذا محرم في الإسلام. قال الله تعالى: ولا تجسسوا، أي لا تتجسسوا على بعضكم بعضا. فتذكروا دائما: ماسة صغيرة التحسس رحمة، ماسة صغيرة والتجسس فتنة. لا تبحثوا عن عيوب الناس، بل ابحثوا عن خيرهم. مكبر صوت: إن أعجبكم هذا الكلام فشاركوه مع غيركم ليعم النفع. راحتان مفتوحتين. نسأل الله أن يرزقنا حسن الظن والخير للناس وأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم كفاية الله.